عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. كنتمنى تكونوا توحشتوني، انا بعدا توحشتكم، مده طويلة ما حطيتش شي فيديو. كتعرفوا كتكون في المغرب مع العائلة وداكشي، كتشوفهم مرة في العام، ففي الصراحة ما كيبقاش داك الوقت ديال تمونطي، تحط الفيديو، تصور ما. ولكن كيوصل دابا قلت ضروري نشارك معكم المشتريات. كاين اللي كيبغي هكا يتفرج فيك ويعرف شنو شريتي، ولا كاين اللي كتعطيه فكره، كيكون كيجي للمغرب بعض المرات ما كيعرفش شنو غادي يشري ولا شنو يقدر يشري، وكاين واحد كيعطيك كذلك فكرة فاش كتشوف فيديو ديالو كتشوف شنو شرا، كتقول والله الا هذه فكره، يا اما نوصي شي واحد يصيفطها لي، يا اما نشريها يا انا فاش نكون المرة الجاية. ولا المهم نوريكم انا المشتريات ديالي، وكنتمنى يعجبوكم، وخليوا لي في التعليق واش عجبوكم ولا لا. وما تنساوش ديما باش كتشجعوني وتدعموني، like واشتراك وتفعيل الجرس، وصيفطوا الفيديو لعائلتكم باش يشوفوه معكم. غنبداو اول حاجة هو هادو شريتهم من بيم. راه كاين اللي يكون شراهم منكم من شوفوا في ديال الحنة. bien sûr انا فاش كنمشي للمغرب ماما كتبغي تفرح بيا ودير لي الحنه، فغتشوفوا ديما في يدي الحنة فاش كنجي من المغرب. المهم وكنبغي نحني ضفاري، حيت كاين اللي ما كيبغيش يدير الحنة في ضفارو، mais انا حيت معصله وداكشي ما كنصبغش ضفاري، فكنقول مناسبة ندير ليهم حنينه. المهم الحنة دابا مشات، ولكن نقدر نحط لكم شي تصويره مع هذا الفيديو هذا في اخر الفيديو ديال حنينتي. فهذا شريتهم من بيم، ثلاثة البياسات. عجبوني نحطهم. حنا كندير واحد البلاصة ديما ديال اتاي والقهوة وهكا، فاش كيجيو عندك الضياف هنا في الانجليز كينوضوا بعض المرات راسهم يصابوا كويس اتاي ولا كويس القهوه. فهنا بغيت ندير في هذيك اللوز والكركاع وسميتو، بحال دابا كنكونوا جالسين نجيبو نحطهم. فهما هادو خديتهم، كاينين يمكن في الابيض، يا كانوا في الابيض وكاينين في هاد. هانتوما نوريكم الشكل ديال الابيض، ها هو في التصويره، ولكن انا خديتهم في le noir حيت الاغلبية الحاجات اللي غنوريكم راه فيهم le noir و le blanc. هما هادو زويونين في الصراحه، عجبوني. شتي كي دايرين من الداخل، عجبوني بزاف فقلت ناخذهم. ديك الساعات قلت يا اما نستعملهم ولا نعطيهم لشي حد، المهم ناخذهم، عجبوني ناخذهم، خديتهم، ولكن دابا غنستعملهم. هذا كذلك عجبني، كان واحد الحانوت دخلنا له فيه داكشي ديال الاثاث و ديال تركيا، وخديت منه هذا عجبني بزاف بلاطو. قلت الا بغيتي تجيبي كاس الماء ولا تحطي شي سميتو، زويون عجبني. قولوا لي الراي ديالكم. عجبوني هادو حتى هما من بيم، عين نوريهم لكم. هادو هاد الشكل هذا حتى هما ثلاثه، كدير وحده في وسط وحده، باش الا بغيتي تجمعهم ولا كنتي غتفرقهم كتعمر في كل حاجة اللي بغيتي. انا عندي واحد ال coin في الصالون، دوك الكوانات اللي كيتحلوا وتسدوا، فدايره فيه واحد جوج بحال بولات في هاد les couleurs هادو، وغادي هادو نحطهم فوق داك ال coin، نوريهم لكم. زويونين وثقيلين ثقال، كنهز هادشي كنقول عندك نهرس حيت ثقيلين. جبتو ما شفت كي دايرة، كل وحده بغطيتها بحال هادوك الاخرين. non هادي الصغيرة voilà، هادي كاينه هاد القياس، وكاين عين نحط لكم، وكاين هاد القياس فوق منه صغير عليه، وكاين هاد القياس الصغير هو الاخراني. فهما ثلاثة القياسات ولكن هم ثقيلين زويونين، زعما منظرهم غزال رائع، فخديتهم. نوريكم عاوتاني نردوهم باش من عين نردو هادي voilà. عين انا كيبان لي غادي نهرس شي حاجة، الله يحفظك. هانتوما حتى هما فيهم بحال الاخرين، فيهم في الشكل الابيض وفيهم في الشكل الكحل، وانا كي قلت لكم مع واخده الكحل. وال décoration ديال الصالون ديالي في ال gold، في الذهبي وفي le noir. ماشي الفراش، لا، الفراش راه عندي في الموطارد مع ال bleu ciel مع البيج، ولكن ال décoration اللي دايرة حداه دايراهم في الذهبي وفي le noir، لينا الذهبي و le noir تقدري تشري لهم اي حاجه. هادو جاوني cadeau من عند الاخت ديالي، hand painted، مصبوغين باليد. مزوقين باليد، le noir حتى هما والبيض. شكرا ليها بزاف، الله يخلف عليها. هما هادي كذلك الاخت ديالي قفيفه، الاخت ديالي نحاول نوريها لكم اللي شراتها ليا. هذه الخلطة ديال سميتها اش كيعيطوا لها؟ يا ربي كنتفكر، عين تبريمه. هذه التبريمه راه عندكم في المغرب وراها زوينة زوينة بزاف عاد الجسم في الحمام. فخديت هادو جوج لان هنا كنشريهم غاليين، واحد السيدة كتجيبهم من المغرب وكتبيعهم، فانا قلت علاش ما نجيبهمش انا في المغرب نجيبهم استعمال ديالي الشخصي. فجبت هادو، bien sûr كيستعملوا مع الصابون البلدي. فهنا باكية ديال الصابون البلدي، والشكر الكبير الاخ ديالي، هو اللي اغلبية الحاجات هنا مسكين شاريهم وجايبهم، هو كي كنقول كيدينا ويجيبنا ويسارينا بزاف. هاد الكاسكيت هادي حتى هي من cadeau من عند الاخ ديالي، drapeau المغرب، كنتوحشوه كنبغيو نشوفوه ف كنشريوه بزاف. هنا هذا الصابون البلدي بالورد، نتوما يقدر يكون عندكم هاد الشيء وما غتستعملوش بزاف، ولكن حنا بحيث كنعرفوا بلي هاد الشيء عندنا اللي bio كيكون غالي بزاف في الانجليز، وهو اللي كيكون زعما مطلوب بزاف باش الناس كتبغي.